بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم متابعين صفحة وقناة الورشة. زي ما احنا ماشيين في دورة التبريد والتكييف اللي بنشرحها من خلال الصفحة والقناة بتاعتنا، النهاردة إن شاء الله مكملين في الدائرة الميكانيكية للثلاجة المنزلية أو لدوائر التبريد عموما. يعني معنى الكلام اللي أنا هقوله ده إنك مش هتلاقيه بس في الثلاجة المنزلية، هتلاقيه في ثلاجة العرض، هتلاقيه في الفريزرات، هتلاقيه في الدوائر الكبيرة، ولكن مع اختلاف شكل الجزئية. يعني الكلام اللي أنا هقوله النهاردة ثابت لكل دوائر التبريد، ولكن هتلاقي مثلا موتور التلاجة اللي في البيت مش زي موتور تلاجة العرض. طيب مختلف في ايه؟ مختلف في الحجم مثلا، مختلف في الضغط، مختلف في القوة. هتلاقي مثلا الشبكة او المكثف اللي موجود في التلاجة اللي في البيت اللي هي في الظهر هو بالظبط موجود في تلاجة العرض، ولكن مختلف في الشكل. يعني اللي في البيت هتلاقيه مواسير الهواء العادي بيعدي من وراها، فبيخلي الفريون يبرد ويتحول من الحاله الغازيه للحاله السائله. لكن في ثلاجه العرض هتلاقيه برضه مواسير، ولكن في مروحه بتدفع الهواء على المواسير ده، وساعتها بنسميه مكثف هواء جبري. فالشكل يا جماعه لو انت فهمت معايا كله هو، ولكن بيختلف التصميم او شكل الجزء عامل ازاي وعلى حسب احتياج. يعني الفريزر فيه مبخر، لكن شكل الفريزر الصندوق المبخر بتاعه طبيعي مش هيكون زي فريزر التلاجة. فانا عاوزك تفهم النقطه دي كويس. لكن في الاخر هي كلها دايره تبريد، وكلها بتستخدم نفس المكونات، وبتستخدم الفريون كوسيط للتبريد. تعالى مثلا نقول اول حاجه عندي في دايره التبريد، قلب دائره التبريد اللي هو الضاغط او الموتور. ده موجود في كل دوائر التبريد. الضغط طبعا احنا شرحنا قبل كده الدائره الكهربيه للثلاجه واتكلمنا عنها، والنهارده هنتكلم في الدائره الميكانيكيه بس. فالدائره الكهربيه تقدر ترجع لها في الفيديو السابق. اي ضغط بيكون طالع منه ثلاث مواسير. ماسوره بنسميها ماسوره التفريغ والشحن، مش الشحن والتفريغ. ليه يا عم؟ لان التفريغ بيسبق الشحن، فما ينفعش انت تقول الشحن والتفريغ، تقول التفريغ والشحن. طيب، وهنتكلم ان شاء الله في الفيديو القادم عشان تبقى مجهز نفسك عن عمليه الشحن والتفريغ دي بيتم ازاي نظريا، وموجوده على القناه عمليا. زي ما قلت اي حاجه انا بتكلم فيها نظري هنا على القناه هتلاقي 620 فيديو وعدينا 620 وفيهم الشرح عملي مش نظري بس، ولكن لازم تربط ما بين الاثنين. تاني ماسوره بتكون طالعه من الضغط بنسميها خط الطرد، ودي بتكون متصله بالمكثف او بالشبكه بتاعه الثلاجه، يبقى ده كده اسمه خط الطرد. وده بيكون متصل بالمكثف بتاع التلاجة اللي بتشوفه في ظهر التلاجة بالشكل ده كده، عبارة عن مواسير من الحديد وعليها زعانف. المكثف ده تلاقيه في التلاجات التانية أو في تلاجات العرض شكله مختلف، لكن هو في النهاية بيقوم بنفس الوظيفة. بعد المكثف ده عندي حاجة اسمها الفلتر، ودي وظيفتها إنها بتنقي وسيلة التبريد من الشوائب اللي موجودة جواها. بعد كده عندي حاجة اسمها الماسورة الشعرية، وبعد كده عندي المبخر بتاعي او الفريزر. ده بيكون عباره عن مواسير مقفوله، عشان كده بيسموا الثلاجه يا جماعه المنظومه الثرموديناميكيه المغلقه. في جزء من المواسير دي اللي في نهايه المبخر بتتلامس في جزء منها مع الماسوره الشعريه، سواء بقى تكون داخله جواها الماسوره الشعريه لكن المخرج مختلف، او تكون ملفوفه حواليها. المهم ان في النهايه في منطقه هنا بيسموها منطقه التبادل الحراري، للتبادل الحراري. وزي ما قلنا الماسوره اللي نازله من المبخر او الفريزر اسمها خط السحب، خط السحب. طيب، دلوقتي الفريون موجود في الفريزر وبيبدا الموتور يسحبه عن طريق خط السحب ده زي ما قلنا، وبيعمل له عمليه ضغط، بيضغطه وبيرفع درجه حرارته. يبقى الفريون جاي بدرجه حراره منخفضه وضغط منخفض، الضغط هنا بيرفع ضغطه وبيرفع درجه حرارته، وبيطرده عن طريق خط الطرد لحاجه اسمها المكثف. المكثف بياخد الفريون ده يمرره في مواسير طويله، يا اما متسلط عليها مروحه او عن طريق الهواء العادي. بيبدا الفريون هنا يبرد ويتحول من الحاله الغازيه للحاله السائله. بعدين بيوصل هنا في نهايه الخط ده او في نهايه المكثف بيكون يتحول بالكامل للحاله السائله. بيدخل للفلتر. الفلتر فيه عباره عن مصفتين، مصفى كبيره بتنقي من الشوائب الكبيره، ومصفى صغيره لتنقيته من الشوائب الصغيره. وفي النص حاجه اسمها حبيبات السلكاجيل عشان تمتص الرطوبه. لو في رطوبه في وسيله التبريد، حبيبات السلكاجيل دي بتكون وظيفتها انها تمتص الرطوبه دي. بعدين بيدخل وسيله التبريد للماسوره الشعريه اللي بدورها بتعمل خنق لوسيله التبريد اللي هو الفريون عشان تدخله للمبخر على هيئه سائل مرزز. ماسوره شعريه. الماسوره الشعريه دي يا جماعه بنسميها صمام الانتشار، ودي يعني مش لازم تكون ماسوره شعريه. عندنا كتير من صمامات الانتشار على حسب الوحده، لكن في الثلاجات الصغيره والفريزرات الصغيره هتلاقي دايما بيستخدموا الماسوره الشعريه لان ثمنها رخيص، كمان اعطالها قليله.
لكن لو حصل فيها سلج يحوشها ربنا. المهم بعد كده بيدخل وسيله التبريد للمبخر. وسيله التبريد هنا كان مضغوط وفاقد كميه كبيره من حرارته، فبيبدا يسحب الحراره من المأكولات اللي انت حاططها في المبخر او من الهواء اللي موجود في المبخر. المبخر زي ما قلنا برضو ليه اشكال كتير، ممكن تلاقيه عباره عن صندوق زي اللي في الفريزر بتاع الثلاجه لو ثلاجه عاديه، ممكن تلاقيه مواسير وعليها مروحه لو ثلاجه نفروست، ممكن تلاقيه صندوق وملفوف حواليه مواسير زي الفريزرات الافقيه. المهم ان في الاخر بيعمل نفس الوظيفه، بياخد وسيله التبريد يمر جوه مواسير. وسيله التبريد هنا كان مخنوق بفعل الماسوره الشعريه اللي زي ما قلنا بتعمل حاجتين، بتدخل وسيله التبريد للمبخر على اي سائل مرصص، كمان بتخلي ضغط الفريون يخف شوي لانه جاي مضغوط ضغط عالي عن طريق الضغط، وبتعمل تعادل ما بين ضغط المبخر المنخفض وضغط المكثف المرتفع. دخل وسيله التبريد هنا وبدا يمتص الحراره اللي موجوده في الحيز بتاعه اللي هو المأكولات او الهواء اللي موجود، وبدا هنا يسخن فيتحول من الحاله السائله ويتبخر يرجع لاصله، لان احنا قلنا في اول فيديو في الدوره ان الفريون اصله غاز، فيبدا يرجع لاصله ويتحول من الحاله الغازيه للحاله السائله ويعود للضغط مره ثانيه عن طريق خط السحب. خط السحب زي ما قلنا بيتلامس في جزء هنا كده مع الماسوره الشعريه عشان تحصل عمليه اسمها عمليه التبادل الحراري. العمليه التبادل الحراري دي يعني بتساعد في ان التبريد يكون افضل، يعني الغرض منها هي يعني رفع جوده عمليه التبريد او رفع اداء منظومه التبريد. ده كده بالشكل عام بنسميها الدايره الميكانيكيه للثلاجه المنزليه. زي ما قلنا وهقول تاني، الدايره الميكانيكيه للثلاجه المنزليه بتتكون من 4 اجزاء: الضغط، المكثف، المبخر، صمام الانتشار او الماسوره الشعريه. طب انت ليه ما قلتش الفلتر؟ لان الفلتر من الاجزاء المساعده. كل الحاجات دي الهدف منها ان وسيله التبريد يطلع من نقطه ويرجع لنفس النقطه تاني، يعني المنظومه دي مغلقه. علشان كده لو حصل كسر في احد المواسير وخرج الفريون الثلاجه ما تشتغلش، او الثلاجه تشتغل ويبقى مفيش تبريد، فلازم المنظومه دي كلها تبقى مغلقه. فالحيز او الفريون بتاعي محبوس داخل المنظومه دي، داخل منظومه الثلاجه المنزليه او حسب الشكل اللي هو شغال عليه. لو حصل فقد للفريون ده تفقد الثلاجه او الفريزر وظيفته، وبيبقى كده ما بيتلكش الحاجه لانه فقد وسيط التبريد بتاعه اللي هو الفريون. طيب زي ما قلت كده وسيط التبريد محبوس داخل دايره التبريد. امال ليه بيقولوا لي خلي بالك باب الثلاجه لو اتفتح الفريون يطلع؟ لا، الفكره دي غلط. باب الثلاجه لو اتفتح الفريون مش هيطلع لان الفريون جوه المواسير، ولكن الثلاجه بدل ما كانت بتبرد حيز مثلا اهو، حيز صغير كده مثلا 12 قدم 10 قدم 16 قدم، اصبح الثلاجه بتاعتي بتبرد الاوضه كلها. طب الضغط ده مش متصمم لكده، كمان مش هيفصل لان مش هيوصل لدرجه الفصل والتوصيل زي ما اتكلمنا على السيرموستات المره اللي فاتت. فطبعا دي فكره خطا. اتمنى ما اكونش طولت في الفيديو بتاع النهارده، واتمنى تكون المعلومه اللي فيه كويسه، ومش هنسيب ان شاء الله دوره التبريد لحد ما تفهمها بشكل كامل وهنعرف الفرق ما بين الدوائر وبعضها. شكرا لكم، واتمنى ما تنسوش اشتراك القناه وتفعيل زر الجرس. لو دخل عن طريق صفحه البيت اعمل متابعه، صفحه الفيس اعمل متابعه للصفحه. وشكرا لكم، والحمد لله تخطينا حاجز 60,000 متابع وكمان 500. ان شاء الله نشوفهم مليون بفضل مشاركاتكم اللي بتسعدنا. وما تنسوناش يا جماعه، اللي يدخل يشوف الفيديو ويعجبه يعمل مشاركه على صفحته، يمكن ربنا يريد ان الصفحه تكبر اكتر واكتر بكم. على فكره الصفحه معلهاش ربح، يعني الموضوع انا مش مستفيد منه حاجه غير الله ورسوله. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.